لصدرك، لقيت صدري لصدرك. لقيت صدري لصدرك، رقك وشرابي. طاحت خبل هز يا حزامك، وطاحت خبل هز يا حزامك. قوامك فتان وطرفك أحوار، ووجهك من ماء الملاحة يقطر. تصورت في عيني يا عيني يا عيني. تصورت في عيني يا جل تصور، فنصفك ياقوت وثلثك جوهر، وخمسك من مسك وسدسك عنبر. وأنت شبيه الدر، بل أنت أزهار. بين البارح واليوم ليلة يا محلاها، فيها الفرح مبروك، والله ما ننساه. فراق لحيا عمر وصعيد، فراق لحيا عمر وصعيد. لا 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 خلى دمعي تتقاطع. لو عشنا صفدت بيه الله، لا لو عشنا صفدت بيه يبري على جرح شاطر. معلم فرقة فرقة بلا موجعين، ما تتنساش من الاخوات. الله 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 ما ننساها، معها نزهة حبها ورضاها. يا قلت لي صبر عبد نال، صبري صبر ضحية يوم العيد، مقبل على الذبيحة